السلام عليكم. هذا هو اول فيديو عندي في القناه. كنت جالس في الدار، قلت كنت جالس في الدار، قال لي راسي دير شي قناه، ودرت هاد القناه وشريت ميكرو وقلت اجي ولي صانع محتوى بحال مستر بيست ولا ابو فله. المهم انا بغيت نكون حتى واحد فيهم. المهم محتوى القناة غادي يكون عشوائي. المهم ما غاديش يكون، كيف غنقول لكم، ما غاديش يكون فيه التفاهه. المهم غادي يكون فيديو كل مرة واش كيهضر، فهمتي؟ مرة كيهضر على موضوع X، مرة موضوع X، مرة موضوع Y، فهمتي؟ ما يكونش فيه ديك، ما غاديش يكون فيه محتوى تافه، وغادي يكون فيه كل شيء وهداك بخير وعلى خير. وكنتمنى ان شاء الله تعجبكم القناه، واخا ما مقدمه بانت لي عشوائية كما جات كما كنحط. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو اللي غيكون جديد واللي غادي يكون اول رسمي في هذه القناه.